4 اشهر. والحرده اللي عندك هي قديش له؟ هذا قديم، يعني هاي الحالة صارت معي كان عمري 15 سنة حتى اكتشفت. قد ايه عمرك هلا؟ هلا عمري 30 سنة. يعني نص عمرك عندك الحردة؟ طيب يلا. ابني ركز شوي. okay بدك ترخي، ايه مش هلا، خذ نفس هلا. okay ثانية، فضي. voilà. وجعت؟ وجعت؟ شو صار؟ زقزقت يعني او شيء؟ okay بس بدي اشتغل لانه okay. ليك شو رح اعمل؟ ترى ما تحس كثير، رح فوت دغري. في عضل جوا هون شادد كثير، فعمل لك هالالتواء، بدنا نفوت نفوت عليه، so رح نفوت بقوة ونشوف. okay. هذاك رخي اعصابك وتتركز. جرب العمليات. رح جرب كون. ايه خلينا نرجع نركز. رخي شوي. خلينا نركز شوي. خلينا نشوف. ليك اسمع اسمع اسمع، ليك شو رح اعمل. طول بالك. يلا. صح صح. يلا. okay. يلا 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 يلا. يا اخي الله يا الله. يلا يلا voilà. خلص هلا صار فينا نقول انتهينا. صراحة أنا بدي أشكرك قد ما عن جد ضحكتني من قلبي. يلا انت اللي ضحكتنا. يلا الحمد لله على السلامة.